اليوم عيدي. Happy birthday. يحيي هون معك عم تقلي؟ ايه اكيد اكيد، هي دايما معي. Welcome على بيتك. ميرسي. اللي هو صار بيت البحصة، بعده بيتك. بتشرف. يلا فوت. تغير علي. الدرج كان هون، تكون ستي قاعدة بالوجه هونيك محل هاي الخزانة هاي بالضبط. هيدي كانت الصوفة اللي تقعد عليها ستي كل الوقت، هي ربتني. أول ما أهلي رجعوا من فنزويلا وخلقت أنا هون، فكانوا عم بيأسسوا شغلهم، جابتني أمي دغري عند ستي هون، فكل طفولتي هون، وأوضتي القعدة هون على اليمين صارت حمام وأوضة نوم كتير حلوة. صارت قعدة كتير حلوة، بس كانت هيك جنينة كلها حشيش. وقت الشتاء كنا أول شي نلم بالزاق هون. هلا صار جيسي جوس هون برا. صار جيسي جوس. هون كان المطبخ. هاي الأوضة كنت هون نام فيها هون أنا وستي. وهي الشباك كنت افتح وغل فيها، كنت خاف من النجوم. كانت الخزانة درفتين مش ثلاثة، فكانت وصية ستي إنه هول لستيفانية، يعني حتى صورنا، صورها هي وجدي كلهم راحوا بالخزانة. حلوة هالوصية تبقى. كثير حلو. كسرت لي الحاجز هيدا اللي كنت دايما انه اقطع، انا بقيت سنين ما اقدر اقطع من قدام الشارع حتى. It's a pleasure انك فتي ورجعتي عشتي هالذكريات الحلوة. كانت حلوة لانه رجعت لي 44 سنة لورا بالضبط وهيك. وهيك.